اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم
من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم، من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم، من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم، من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم، من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم، من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم، من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم، من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم، من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم، من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم، من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم
والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم من أرسلته رحمة للعالمين.